أصدقائي السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكنعتذر منكم أني بعدت عليكم وما بقيتش كنتفاعل بزاف. عرفتوا أن الدراسة بفرنسا شوية الوقت مزير، وكذلك خصك أنك تبريباري باش أنك تأدابتا مع الريتم ديال القراية وكذلك مع المعيشة هنا. اصدقائي غادي نحاول ان نجاوب على الاسئله ديالكم في هذا الفيديو، وبزاف ديال الناس اللي هما تفاعلوا مع المنشورات اللي حطيت بخصوص الدراسه بفرنسا، وبزاف ديال الناس ولله الحمد ولاو كيفكروا باش انهم يجيو حتى هما لفرنسا بعد ما شافوا الحوايج اللي بارطاجيت بطبيعة الحال وأنا في فرنسا وفي المطار وفي مجموعة ديال الأشياء. سعيد جدا أننا كنا عائلة والحمد لله مازال عائلة، وكنحس بكم خوتي وخواتاتي وبغيت لكم الخير أصدقائي. لي كيسيون اللي طرحوا بزاف فهما متعلقين بكيفاش ممكن لينا أن نختاروا لي فورماسيون اللي ممكن نلقاو فيهم الراحة ديالنا. غادي نجاوبكم اصدقائي وغادي نقول لكم نمشيو لاسباس كومبيس فرانس باش ان نتعرفوا على هذا الشيء كامل. دونك ملي كنجيو هنا اصدقائي، هذا هو الفضاء ديال اسباس كومبيس فرانس، وغادي نحط لكم اللينك ديالو في الديسكريبشن ديال لا فيديو بطبيعه الحال. هنا كتجيو كديروا الايميل ديالكم. راه سبق لي في فيديو سابق الى عقلتو اني حطيت واحد الفيديو حول كيفيه انشاء حساب على كومبيس فرانس، وكديروا كلمه المرور هنا وكديروا كونيكسيون، وبعد ذلك كديروا تسجيل الدخول. اللي باقي ما شافش ذاك الفيديو ممكن انه يرجع للفيديوهات اللي حطيت بطبيعه الحال وشوف هذا الفيديو. ها هو كريي ان كونت سور اسباس كومبيس فرانس، راه بالدارجه يعني ما كاينش ماشي بالفرنسيه. ممكن لكم انكم ترجعوا ليه بطبيعه الحال، وممكن كذلك انكم تشوفوا هاد الفيديوهات كاملين اللي حطيت على اسباس كومبيس فرانس، وممكن تدخلوا البلاي ليست كذلك وتقلبوا على الدراسة بفرنسا. دونك ملي كندخلوا البلاي ليست كتدخلوا لهنا ايتودي اون فرانس ولا الدراسة بفرنسا كومبيس فرانس، حيت هادشي كيهمكم بطبيعة الحال وكيهمني كذلك باش اني نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب، حيت راه حطيت داكشي بالتسلسل باش انكم تتابعوا. كما سبق لي قلت لكم اصدقائي، دونك غادي نمشيو لاسباس كومبيس فرانس وغنديرو تسجيل الدخول. كما كتشوفوا معايا اصدقائي، حاجه اخرى بغيت نقولها لكم وهي المتعلقه ملي كتجيو لهنا على اليمين ديالكم فكتلقاو الاسم ديالكم، كتلقاو اسباس كومبيس فرانس ماروك وكتلقاو الرقم ديالكم. هذا الرقم ها هو ملي كتبغوا تخلصوا الدوسي ديال كومبيس فرانس فضروري خصكم انكم تديوه وتعقلوا على سميتكم كيفاش كتكتب. دونك ديما ديما هاد الرقم ديالكم اللي هو بحال قلتي كود مسار ديالكم كيبدا بام انا عندي 20، دونك نتوما هاد العام واقيلا غادي يكون عندكم 21 وكيتبعوا واحد الرقم اخر. دونك حنا اللي كيهمنا هو كنمشيو لجو سوي كونديدا، انا جو سوي ديجا اكسبتي. دونك هاد الكونت بقى من العام من هاد العام نيت، دونك ولكن باقي ما تاكتيفاش. ديجا ماكتيفي ولكن عطاوني شي حوايج اخرين نغيرهم، بغيت نغيرهم. دونك كنجي هنا كندير جو سوي كونديدا. كما كتشوف معايا هنا اصدقائي ملي كنجي لهنا راه تيقول لك جو سيزي مي زانفورماسيون بيرسونيل. دونك انا تيقول لك هنا انكومبلي، دونك غادي نشرح لكم هادشي من بعد. اللي كيهمنا هو كيفاش نختاروا لي فورماسيون اللي ممكن لينا ان نختارهم. هو كنجيو لهنا جو رونبلي مون باني دو فورماسيون، ياك كنكليكيو عليها. ملي كنجيو هنا اصدقائي كتشوف معايا بانني ما كانت عندي حتى شي فورماسيون، واخا انا تقبلت في لافرونس ولكن هما عطاوني باش اني نبدل لي كاع لي كونت دوك لي زانفورماسيون ديالو لي فورماسيون حتى هما. دونك حنا باش نختاروا اون فورماسيون فكنجيو كنكليكيو على اجوتي اون فورماسيون. دونك هما عاطينا هنا واش انا بغيت نختار une année de licence au sein d'une université ou bien un diplôme d'architecture ou bien une licence master. وهاد اللعيبه حتى هي ما عرفتهاش بالضبط. حنا كنخليوها توت لي زوتر فورماسيون. هنا دابا باش نعرف انا لي فورماسيون اللي كاينين هنا كيعطوك
واحد اللعيبه ديال الريشيرش باش انك تقلب. وهنا تيقول لك ريغل دو كونستيتيوشن دو باني دو فورماسيون، نكليكيو عليها ونقراوها حيت مهمه وضروريه. هنا تيقول لك هنا première année de licence et capacité pardon en droit. كتقرا هادشي كامل وكتعرف عليه. دونك هنا بالنسبه للليسونس تيقول لك عندك لو droit باش انك تختار 3 بعدا بالنسبه للليسونس. دونك vous pouvez sélectionner jusqu'à 3 demandes. الماستر دونك صراحه هادشي راه تبدل، دونك خصكم تزيدوا تقراو هادشي مزيان وتعرفوا عليه. انا غادي نرجع هنا مثلا، انا بغيت مثلا نختار مثلا نديرو مثلا شي حاجه، نديرو ليسونس ياك بحال هكا، نسبقوا من الناس ديال ليسونس. نديرو ليسونس مثلا انفورماتيك، نديرو مثلا نانسي. بعد ذلك نديرو غير واحد هنا كبيره، وبعد ذلك كنديرو ريشيرش ولا ريشيرشي. ملي كنديرو ريشيرشي فكتشوف معايا هنا كاع دوك لي فورماسيون اللي كاينين في نانسي ولا في نانسي تابعه لونيفرسيتي دو لورين. دونك كنجيو هنا كنديرو لا سيليكسيون ديال لا فورماسيون ديالنا. دونك هنا جينيرال وعطينا هنا ليسونس. دونك عطينا هنا بالنسبه لليسونس فوندامونتال عطينا هاد اللعيبات هنا سيونس تكنولوجي سونتي، وعطينا هنا جوج ديال الحويجات. دونك عطنا هنا ماتيماتيك اي انفورماتيك ابليكي او سيونس زومين اي سوسيال، وعطينا هنا جوج ديال لي باركور اللي كاينين في هاد التخصص. دونك عطينا مياج ولا مياجي، دونك هي ميثود انفورماتيك ابليكي à la gestion des entreprises، فيها العام الثاني والعام الثالث. وعندنا كذلك سيونس كوغنيتيف، عندنا فيها حتى هي العام الثاني والعام الثالث. دابا كيفاش ممكن نختار هاد لا فورماسيون؟ ملي كنجي هنا كندير سيليكسيوني. ملي كندير سيليكسيوني راه اوتوماتيكمون كتجي كطيح ليا هنا، كندير هنا سيليكسيوني. دونك راه هاد لا فورماسيون راه سيليكسيونات، بقى ليا فقط اني ندير لها هنا اجوتي à la formation sélectionnée à mon panier. دونك ها هي ديجا دونك فورماسيون اجوتي، ها هي اجوتات هنا. نمشيو الناس اللي بغا يديروا الماستر. مثلا انا بغيت ندير ماستر مثلا في السينما، ماستر سينما. نديرو مثلا هاد المره نديرو نونت، نيت نخليوها نونت. ملي كنجيو نونت عطينا هنا عطينا هنا ماستر انديفيرونسيي ريشيرش اي بروفيسيونيل. دونك عطينا هنا ماستر ان ديزاين وفي عام واحد. وعطنا كذلك هنا ليكول دو ديزاين نونت اتلانتيك، دونك سيت. دونك هادشي اللي كاين هنا في نونت. دونك نونت ما فيها والو. ولكن الا درنا ماستر سينما باغي غادي نلقاو بزاف ديال لي فورماسيون، حيت باغي معروفه بزاف بالسينما. شفتوها؟ دونك طلعوا لنا بزاف، طلعوا لنا ليسونس، طلعوا لنا هاد انترناشونال ماستر ان ليكزوري بيزنس، وعندنا هاد ماستر انديفيرونسيي ريشيرشي بروفيسيونيل، وطالع لنا بزاف ديال لي باركور هنا. دونك اختاروا اللي بغيتو دابا في السينما، اما بالفرنسيه اما بالانجليزيه. دونك نتوما وكاين هنا تيتر دو فوتوغراف ار ان سي بي ليفل 1 اني 2. دونك غتبداو من العام الثاني ديالك، هادو بالنسبه لليسونس ولا بالنسبه للماستر. دونك اني هنا هاد اني راه نسيت ما قلت لكم، هنا في عامين زعما ديال لا فورماسيون، وهنا عام واحد، العام الاول العام الثاني كذلك. وملي كنجيو
مثلا انا غادي نختار غير واحد فيهم، مثلا انا نختار مثلا ايماج ديزاين بوست غراديو. نشوف شي واحد اللي هو يكون نشوفوا لي ماستر الاخرين. دونك نشوفوا هاد ماستر ريشيرش ار لتر لونغ. نشوفوا هاد باركور. دونك عندنا هنا ايتود سينماتوغرافيك اي اوديو فيزيو. دونك غادي نختار انا هادي. انا لوبجيكتيف عندي هو اني نشرح لكم. كنجيو كنكليكيو هنا وكنديروا اجوتي لا فورماسيون سيليكسيوني ا مون باني. بقى لنا فقط غير ليكول. شي ايكول مثلا نديرو انستيتو مثلا نديرو انسا. مثلا انا غير باش نشرح للدراري اللي عندهم الباك نديرو انسا ستراسبورغ. دونك انسا ستراسبورغ. دونك عطينا هنا 4 ديال لي ديبلوم، جوج ديال لي ديبلوم، وعطينا هنا ماستر، جوج ماسترات. دونك حنا نشوفو ديبلوم مثلا دانجينيور، diplôme d'ingénieur de l'Institut national des sciences appliquées de Strasbourg. وعطينا هنا قاع داكشي اللي كاين: génie électrique, génie électrique en partenariat avec تاتا، génie mécanique، mécanique. وعندنا كذلك هنا توبوغرافي. دونك انت كتجي كتختار. انا غير باش نشرح لكم. دونك هنا عندنا العام الثاني والعام الثالث والعام الرابع. دونك غادي نجي غادي نكليكي مثلا هنا على هادي، حيت غادي نوريكم واحد الحاجه اللي هي خصكم تردوا لها البال مزيان، وبزاف ديال الناس ما غاديش يردوا لها البال بطبيعه الحال حيت اول مره غادي تدفعوا. دونك انا اختاريت دابا لي فورماسيون ديالي. غادي نجي غادي نكليكي على مون باني. كما كنتو معايا اصدقائي هما غادي يقسموهم لكم ديريكتومون هنا. ملي كنجيو ها الفورماسيون الاولى اللي متعلقه بالدبلوم دانجينيور، الفورماسيون الثانيه اللي متعلقه بالدبلوم دو ليسونس، وهنا لي فورماسيون متعلقين بالماستر ياك. هنا تيقول لك هاد لا فورماسيون اللي اختارينا حنا في الماستر نون كونيكتي معكم مع كومبيس فرانس. فهمتوا؟ يعني ما داخلاش. هادو اللي كتلقاهم بالخضر هنا مكونيكتين مع كومبيس فرانس. حنا دابا اللي كاين من اصدقائي هو غادي نجيو غادي نديرو هاد كونسلتي اللي كاينه في اكسيون. وهنا اللي خصنا نتعرفوا واش ديك لا فورماسيون غراتويت ولا ضروري خصنا نخلص، ولا ضروري خصنا نخلصوا عليها. دونك هنا اني دونطري يعني فيها باك بلس 2، يعني لونيفرسيتي اللي فيها التخصص هي لونيفرسيتي دو لورين. كاينه بطبيعه الحال كاينه في نانسي. هنا كذلك تيب دو ديبلوم دونك ليسونس، وفيها عام، فيها 3 سنين ديال لا فورماسيون. هنا اللونغ دونسينيمون هي فرونسي. البريروكي اللي مطلوبين هما لي كونديداتير سون جيسكو يعني باقي مفتوح حتى ل 1/1/2021. النيفو اللي مطلوب هو بالنسبه للتي سي اف ولا ديلف ولا الدالف طالبين هما غير بي 2. دات ليميت داريفي à notre formation هو 7/9/2021 بطبيعة الحال. ولكن هنا بالنسبة للدوسي باش ولا لي فري دانسكريبسيون فيها خصك تخلص 3 المليون يعني 2770 اورو، زائد كتخلص لا سفيك اللي كتخلص فيها 92 اورو. بالنسبة للماستر جوج، الناس اللي بيديروا ماستر فضروري غادي يخلصوا واحد 4 المليون اللي هي 3770 اورو بلس لا سفيك اللي كتوصل 92 اورو. دونك انا اللي بغيت نشرح لكم هو خصكم تردوا البال لهاد المعلومات اللي هما مهمين وضروريين قبل ما تبوستوليو شي فورماسيون. الا لقيتو مثلا هاد لي فري طالعين فنزل عليا داكشي وشونجي ديك لا فورماسيون وسير فورماسيون اخرى. نمشيو مثلا حنا لهادي اللي اخترنا ديال الدبلوم دانجينيور، نشوفوا واش فيها لي فري ولا لا. دونك بالنسبه هنا هادو راه ما فيهمش جو بونس لي فري. دونك هنا فيها 5 سنين ديال لا فورماسيون. ديبلوم تحصل عليه هو ديبلوم دانجينيور. كاين لا فيل كاينه في ستراسبورغ، انستيتو ناسيونال دي سيونس زابليكي دو ستراسبورغ. هنا طالبين بالنسبه للبريروكي نون رونسينيي، ولكن سيميو انك تجيب دالف سي 1 ولا بي 2. وغالبا هادو اللي كيدفعوا لهاد الانستيتو تيكونوا الناس اللي جايين من لي كلاس بريباراتوار. وبالنسبه كذلك هنا لو شوا دو لا سبيسياليست سو في دي لا دوزيام اني à l'INSA دو ستراسبورغ. يعني خصكم تدفعوا من لي كلاس بريباراتوار ولا الا درتو دي او تي ولا شي حاجه اخرى.
ممكن مثلا دوك الناس اللي داروا كاع مثلا لي زينيرجي رونوفلابل، مثلا في لو اس تي، ولا دايرين جيني الكتريك ولا جيني انفورماتيك بالنسبه لي زينسا كذلك، ممكن انهم يدفعوا. هنا لي بروسيدور باراليل بطبيعه الحال ملي كتجي لنا فضروري خصك تمشي تسجل في السيت ديالهم اللي هو admission.groupe-justice-insa.fr. ديبو ديال لي كونديداتور مفتوح حتى الى 20 جونفيي، من 20 جونفيي 2021 حتى ل 22. دونك هادي ما تبدلات جو بونس، هادي بقات كيما هي. دونك وغادي يبقى واقيلا هنا راه غادي يديروا واقيلا غير غادي يفتحوا واقيلا ما جو سوي با فريمون هنا، واقيلا بيديروا من 20 جونفيي 2022 حتى ل مارس 2022. دونك باقي ما داروش لاكtualisation بالنسبه للو سيت. دونك اصدقائي هادشي اللي كان بطبيعه الحال. هنا كذلك راه باقي حتى لي دات هنا باقي ما بدلوهمش. هنا هادو راه هما هادوك. دونك خصني تزاد هنا 22. دونك هنا راه مفتوح التسجيل من 1 في 10 حتى ل 1 12 2021. دونك اصدقائي بلا ما نطول عليكم، هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. باقي عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما فهمتوهاش، انا راه الاشاره ديالكم باش اني نجاوب على كاع الاسئله اللي كطرحوا بخصوص الموضوع. الى ذلكم الحين تهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو في لقاء اخر ان شاء الله تعالى. دمتم في رعايه الله وحفظه. وما تنسوش كذلك انكم تابونوا في لاشين وتفعلوا زر ديال الجرس باش انكم توصلوا بجديد الحلقات والفيديو.